السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتكم صيادين النيل. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن مباراة الزمالك وشباب بلوزداد وخروج نادي الزمالك من دوري أبطال أفريقيا. طبعا كواحد من جمهور الزمالك زعلان طبعا على اللي حصل، ولكن ده المعتاد بقى للزمالك في الفترات في السنين الأخيرة إنه يخرج من بطولة أفريقيا. ولكن بصراحة مش بالطريقة دي، يعني ممكن هي السنة اللي فاتت برضو كانت كده، ولكن مش بالطريقه دي ولا بالاداء ده، ومفيش روح ومفيش قتال، وما شفناش اللعيبه قدمت حاجه باستثناء 3 4 لعيبه في الزمالك. ما كانش فيه روح ولا اداء، عشان ما نظلمش بس اللعيبه اللي ادت في مباراه شباب بلوزداد. طبعا مرتضى خرب الفريق، ماشي اشرف بن شرقي وفرجاني ساسي وطارق حامد وابو جبل، وطبعا اصابه الونش اثرت جدا في نادي الزمالك. واخر حاجه طبعا مشيان امام عاشور، بالاضافه للصفقات الفاشله اللي عملها نادي الزمالك، واللي مفيش اي حد فيهم اضاف اضافه حقيقيه لنادي الزمالك وعوض اللعيبه اللي مشيت من نادي الزمالك. هنتكلم النهارده عن المباراه وعن اسباب خروج نادي الزمالك. انا شايف ان السبب الاول طبعا مش هو اللعيبه اللي مشيت، هو السبب الاول هو انعدام الروح والرغبه في الفوز من نادي الزمالك. والفريق شباب بلوزداد مش هو الفريق اللي يخوف، يعني احنا فضلنا للدقيقه 70 لاعبين الزمالك لاعب ماتش حلو دفاعيا على الاقل، وهو بيحاول هجوميا عن طريق سيف الجزيري اللي عمل كام كوره حلوه امبارح، وكان تقريبا بيلعب لوحده وزيزو مش موجود معاه ولا اي حد من خط الوسط بيسانده. فطبعا نادي الزمالك هجوميا امبارح مفيش، ودفاعيا كان عامل اداء كويس لحد الدقيقه 70. اول لما جه الهدف بتاع نادي الزمالك حصل انهيار. انت ما بتتعلمش حاجه من المنافس بتاعك. النادي الاهلي بيحارب خسران 5-0 ورجع الماتش اللي بعديه كسب 4-0. ايه المشكله جه فيه جون؟ ليه الزمالك لما بيجي فيه جون بره ارضه بينهار كده ويبقى على استعداد يجي فيه الثاني والثالث والرابع والخامس؟ على العموم اللعيبه الموجوده في نادي الزمالك دلوقتي انا شايف ان هي خدت فرصتها، وان احنا ما عدناش مستحملين حد، ويا ريت كلهم يمشوا ونلعب بالناشئين. مش هنوصل لاكتر من اللي احنا وصلنا له، المركز الخامس في الدوري، وخرجنا من الكاس وخرجنا من افريقيا. بتمنى ان شاء الله ان نادي الزمالك في الفتره اللي جايه يطلع مجموعه من الناشئين زي ما عملنا السنه اللي فاتت وكسبونا الدوري. اعتمد على الناشئين تاني، الموجودين دول كده كده مش هيقدموا اي اداء الفتره الجايه. بتمنى التوفيق ان شاء الله لنادي الزمالك في المباريات القادمه ان شاء الله. تابعونا على قناتكم صيادين النيل.